اهلا وسهلا الحبايب قلبي، صباحكم مبروك، صبحتوا لاباس عليكم. اول حاجة صليوا لي على النبي كاملين بكم باش نديو اجر مع بعضنا مجموعين في التعاليق. ثاني حاجة الحبايب قلبي، شفت في الفيديو اللي قبل هذا عجبوكم ال lunch box؟ عجبوكم فيديو الامهات؟ المهم الحبايب قلبي، اليوم كما شفتوا عدلت لهم بغرير، ماشي انا عدلت الصراحة، ماما عدلت لهم بغرير كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل، هما طلبوه من ماما، عدلت لهم البغرير. هذه كنعمل lunch box لحسوني ولينا، غير لاله بنتي وحسوني اللي ماشي اليوم مدازلني عبد الرحمن ديالي مسكين مريض ومشى عين النهار الاولي وخليته يرتاح هاد اليومين. مشى يدي كتوبة وديك ورجع يتعرف على صحابو ورجع وسالمو حتى نهار الثلاثاء، يعني حتى غدا. انا اليوم كنعمل لكم مونتاج الغدا ديالو عاد عند يكون. المهم lunch box عملت لهم البنات بغرير. اول حاجة حسن طلبه مدونة بالشوكولات، لينا طلباتها الشوكولات à part، زعما الشوكولات على برا ماشي معاك، تعدلون راسها هي. ايوا وصافي، هما كيتعاملوا وليداتي كيتعاملوا مع البغرير معاملة البانكيك، فهمتوني؟ فقبلوا عليهم. ايوا والمكرونه كما شفتوا في الفيديو اللي قبل هذا كنا تعشينا بمكرونه، قلت لكم ولادي طلبوا مني المكرونه لل lunch box، اللي كان طالب المكرونه هو حسن وليونه لاله بنتي. شوف كما كتشوفوا هنا عملت لهم المكرونه يا حبايب قلبي ب la sauce blanche، عملت لهم شوية ديال جبنه كرافت فوق منها، اي جبن عندكم تعدلوه صافي، وشوية ديال المكسرات وصافي الحبايب ديالي. زدت لهم jus d'orange ديال الرابع وزدت لهم كيكة نحل صافي. هذا هو ال lunch box ديالنا اليوم. هنا لاله بنتي كتشد، بالنسبة بنتي قالوا لي لاله بنتي زعما ما خليلاش شعرها مطلوق في المدرسة وداكشي، البنات انا ما كنخليهاش شعرها مطلوق، هذه الايام الاولية فرحانة وداكشي، كما شفتوا السيشوار ما عملتش السيشوار، كنحاول نحافظ لها عليه. وهنا حسوني مقاتل مع القريعه الماء ديالو كيدخلها، كنشاركو معكم فرحانة اليوم عنده الرياضة، فكنشاركو معكم انا هو اليوم متحمس عنده الرياضة، اول نهار الرياضة عنده في المدرسة. يا اختي شوفوا ماما كتعدلنا الرغايف، شوفوا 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 الطريح ديال الرغايف يا اختي، شوفوا شوفوا خدام هانتوما احلى رغايف في الدنيا. الله يحفظك الزين ديالي، احلى رغايف في الدنيا ديال من؟ الحبيب ديالي الحبيب. شفتها هانتوما خدامه معنا الله يخليكم. ندين طاونتنا العيال فطروا بيهم، شو اشكال اللي جبرت، اشكال عجيبة غريبة، شوفوا هذا شحال اللون ديالهم مزيان. المهم رجعتكم حبيبة قلبي تاني مرة من بعد مع ماما عدلتنا ديك الطرح تاع الرغايف، وخرجت جبت العيال من المدرسة وجبت لهم الدونات كما شفتوا، حيت طلبوهم العيال كانوا مشهينهم، وجلسنا وفطرنا مجموعين مع بعضنا. العيال كيجيو من المدرسة كيعاودوا فطور معانا، مع ماما وبابا كيفطروا حتى الظهر هما كيعاودوا فطور معانا. المهم ايوا الحبايب ديالي رجعتكم باش نجاوب على واحد السؤال، وديك الساعتك نخرج، خصني نخرج نجيب شي حلويه ولا شي حاجة بالزربه، ماشي عندي لا صاحبتي يا اختي. المهم السؤال هو قال لك ملي كطيح ببقرة كيكثروا الجناوه، ياك كيكثروا الجناوه. المهم واحد السؤال تطرح عليا دابا، كاين بعض البنات كيكونوا جدادين عندي، وملي وحده كتسقسي واحد السؤال كتجيهم بلوا، كيكونوا هما مبليين بحالهم كتجيهم بلوا كيرجعوا يسقسوا نفس السؤال بزاف. السؤال المطروح هو كان علاش العائلة د راجلك ما كتجيش عندك، اولا العائلة د راجلك ما عرطوش عليكم، ما كبروش بوالديك، ما عرطوش عليكم. انا جيت باش نجاوب يا اختي. المهم بنات جدادين، بنات قدامين عارفين كلشي، بنات جدادين غنقول لكم الحبايب قلبي، العائلة د راجلي كبروا بينا وجاو عندنا ومشينا عندهم، mais انا نوضحكم وصافي. دابا العائلة د راجلي هنايا في جده ما كاينش العائلة د راجلي اصلا البنات، هنا في جده العائلة د راجلي اللي كاين هنايا هي خالد راجلي واحد ومرات لوسي اللي هي مراته وبناتهم، هما اللي معنا في جده، اما الباقي كلشي بعيد. ولكن واخا هكاك تلاقينا. المهم النهار الاول اللي جاو ماما وبابا قبل ما يمشيو حتى لمكة عملوا لهم ذبيحة وتجمعنا وتلاقينا. غير شني كان ديك الساعة الوضع شوية متكركب، انا اللي كان عندي الوضع متكركب ماشي العائلة دراجلي، ماشي مع العائلة دراجلي، كان عندي الوضع متكركب شوية مع سامي، فانا ما صورتش. فكانت الذبيحة، كانت ذبيحة وعملوا ذبيحة وكبروا بيهم وتجمعنا وكل شيء. OK، فالعائله دراجلي كيكبروا بينا وكنكبروا بيهم وحنا بيناتنا التواصل. العائلة دراجلي اخرين شيخي عنده مزرعة في العوله بعيدة وما كاينش هنايا دابا، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يبرد الجو شوية الا جا هو، الا جا هو فغنتجمعوا يتلاقى بابا وماما وداكشي ضروري. الا ما جاش هو حنايا ملي يبرد الحال شوية نمشيو لعندو المزرعة، نعملو زيارة ونصور معكم اجواء المزرعة، بانهم بابا وماما يبدلوا الجو يمشيو يشوفوا المزرعة، فهمتوا؟ وصافي هادشي اللي كاين في العائلة دراجلي. كاين خا دراجلي اخر في واحد المدينة اخرى حتى هو جا وتشوفوا وكلشي. صافي. اما اللوسات، انا ما عنديش اللوسات الحبايب قلبي. عندي جوج اللوسات، واحدة الله يرحم، جوج الله يرحمهم، واحدة الله يرحمها بصح، واخرى ديك ex لوسه، ديك ما كنعرفوهاش. المهم بلا ما تبداو الصداع معايا. المهم هذيك ما عندناش معاها وما عندناش معانا، صافي. وانا البنات كنمشي عند العائلة راجلي وكتجي عندي، وكاينين العائلة راجلي وداكشي. شني العائلة راجلي ما كيتصوروش البنات، فخصنا نحترموا الخصوصيات حد اخر. العائلة راجلي ما كيتصوروش، وعندهم هاد الثقافة ديال اليوتيوب وداك الشيء باقا عيب شوية وداك الشيء، فما كيتصوروش العائلة راجلي، عليها ما كنصورش انا بزاف. اما حنا كنتلاقاو وكلشي، كيجيو عندنا نمشيو عندهم وكلشي، وانا ما عندي مشاكل مع حتى شي حد من عائلة راجلي. حتى ملي كان عندي مشاكل مع راجلي ما كانوش عندي مشاكل مع العائلة ديالو، فهمتوا؟ ففهموني وقدروا. انا شي واحد النهار كنت صورت واحد الفيديو، كنت صورت ان شيخي مرات في المزرعة وكان جبتو طيارة خاصة من المدينة باش يتعالج وديك الشيء، زعما كنوري اللي كاين عندنا في المملكة العربية السعوديه. صدق سمعت واحد الهضرة من بعيد انني زعما باغا نعدل العائلة محتوى، فمن ديك الساعة ما بقيتش مش بعد من المشاكل. هما ديك اللي قال هاد الهضره، انا اصلا ما كنعتبروش من العائلة اصلا. بالحق انا مش نبعد من المشاكل ومش نبين انني ما كنعدلش داك الشيء محتوى. انا بغيت نوريكم شنو كاين زعما في السعودية داك الشيء. فرجعت كنحاول الحاجة اللي تجيب لي صداع ولا اللي يسمع ليها الهضرة او اللي ترمى لي عليها الهضرة ولا شي حاجة ما نصورهاش، فهمتوا؟ فالعائله دراجلي ما كيصوروش في اليوتيوب وصافي. اما العائلة دراجلي كاينين وما عندي معاهم حتى مشاكل، ولا عمرها سلعه وظريفين كاملين، وكيجيو عندي كنمشي عندهم، كيستقبلوني كنستقبلوهم، العلاقة ديالنا طيبة الحمد لله، وانا ما عندي مشاكل مع حتى شي حد الحمد لله البنات. صافي، هادشي اللي بغيت نقول لكم بالنسبة للمتتبعات الجدادين. اما مرة مرة كيكونوا معايا مثلا بنات لوسي، انا نقصكم في جده هنايا كاينين غير انا ولوسي، انا ولوسي صافي. كاين راجلي وكاين لوسي صافي، ولوسي مراتو اختي اللي ما جابتهاش ماما، هذيك ماشي عائلة راجلي، هذيك اختي اللي ما جابتهاش ماما. نقدرش نقول على العائلة راجلي شي حاجة اكثر من العائلة راجلي، فهمتوا؟ وانا ملي ما كنتش في داري كنت اصلا جالسة عند العائلة راجلي، كنت جالسة معاها ومتجمعه معاها ومع بناتها، وكنت نخرج مع بناتها. وملي مشيت لمكة كنت انا وهما كانوا معايا. مكة مرة الاولى ما كانوش معايا والدي، مش قالوا بنات ماشي بلا محرم، باش قلت لكم انا مشيت مع مجموعة والعائلة وديك الشيء، غير ما كيتصوروش وصافي. حبيبه قلبي، هادشي ما كاين. دابا بلا ما نطول عليكم، هاد الورد اللي جبت لكم باش نقول لكم الورد ديالي الجميل تبلا ما كيعيش. انا كان عندي البيدو تبلا ما كيعيش، صافي الحبايب قلبي. فعجبني مع الالوانات اللي انا لابسه كاع بيجامه بنات العشرين اللي كنت شاركت معكم قبل، وبعد خاصنا شي كاميرا ياكو. والشاله بنات ديال ماريبوسا، ماريبوسا البنات جات في الولاية سنتر الدور الثاني ناس تطوان. ماريبوسا هي لبنى، الدور الثاني في القيصريه في الولاية سنتر في الدور الثاني. سقسيو على ماريبوسا ديال الشيلان، عندها الشيلان بناتها هي كيحمقوا ونفس السعر د محمد الشيلان. فعندها بلعه الالوان وعطاتني بزاف الالوان صيفطاتهم لي وباقا ما شاركتهمش معكم. هذا واحد منهم الحبايب ديالي، كيحمق كيحمق كيحمق، وطويلة بنات واسع، انا كيعجبوني الواسعين، فهمتوا؟ ايوا صافي، هذا واحد منهم. اللي بغى الشيلان يمشي عند ماريبوسا، يقولوا له من طرف هند التطوانيه وهي تعمل لكم الثمن. يا سلام يا سلام، اللي من طرفي قول لا تعمل لكم الثمن غزال. صافي الحبايب قلبي، يلا خليكم معنا دابا نخرجوا دغيا. رجاء ما جا في الطريق نمشي نجيب شي كيكة ولا شي حاجه. صاحبتي ما جا عندي تسلم على ماما وداكشي. ملي جات ماما وهي خصني نجي نشوف خالتي، نشوف خالتي، وحنا اما كنكونوا برا اما كنكونوا شي حاجة، تكعت مني قالت لي ما جا اليوم، يعني ما جا. قلت لها اجي الحبيبة ديالي اجي، لا شكون اللي كنقول لها اجي في اي وقت، هي ما كتبغيش. صافي الحبايب ديالي، يلا خليكم معنا نمشيو نشوفوا صاحبتي رجاء. المهم نتلاقاكم بعد ما تجي صاحبتي رجاء. صافي نمشي نشوف شي كيكة ولا شي حاجة نشريها وانا معاكم. جيت نسانا بالسلام ندي شي كيكه، انا قلت هادي، حسن قال لي لا هادي نص نص كتعجبني. شني؟ كيكة غرقانة دبي. شو كيعيط رجاء صاحبتي ما جا عندي، واقيلا هي اللي كتعيط. والله الا هي ما جا عندي، خصها تشوف ماما. ايوا جينا نشرب نديو شي حليوه ولا شي حاجه. الو الحبيبه، رجعت كحلة صافي. جينا حدا باب العمارة وصافي. يلا طلع الطبقة الرابعة. شوفوا هاد التمريه شحال مزيونه. المهم عندهم ورق عنب، عندهم كلشي، ما كاينش لا عروض لا والو. هذه البنات الكيكه اللي دينا من سنابل السلام ديالي فيها ال dessert بنات فروته كتشبه الباستيلي ديال الرحموني ولا مفروته. اليكم من جديد انساتي سيداتي سادتي، انا وصاحبتي رجاء. وجلس السلام عليكم. وما تنساونيش انا معاهم. وماما حتى هي عاد كتعنوريك العين. عاد كتغتوريني زعما كيف نتوما لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس. ها بنتي الثانية في السعوديه، عندي جوج انا في السعوديه، عندي الاولية وعندي هذه الثانية. بارك الله فيك خالتي الهلا. حيد عليكم الله الحرام. هذا رجاء قولي شي حاجة توحشوا لك شحال ما تشوفوا من هاد القنبه، نهار ما طعمت كروفيت. كنحشم. لا الله يرضي عليك، ما تحشمش، الله يرضي عليك. قلت لها ديك صاحبتي اللي طلعت عند الاخر، قلت لها رجاء اعطيها القناة ديالي باش ترجع تتابعني، خلينا يتزادوا لي المتابعين. قالت لي سالتك عندها القناة ديالك وكنعرفك. قلت لها، قالت لي، قلت لها الا توحشتيني ها القناة صاحبتي تشوفني فيها. قلت لها مرة شوفيني. قلت لها هذه كنتبعها عمرك ما عمري ما شفتك عندها. لا كنت ما عقلتهاش. ورات الفيديو، ورات الفيديو هي وهي معايا. قلت لها لا ما عرفتكش، كتبان لي مبدله. ايوا السلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي اموركم بخير؟ شي وحده كنتسناك تغشيني. المهم هو هذا كلشي بخير. المهم انا هي صاحبتي رجاء كنطلع عليكم. رجاء الله يرضي عليك. قبلوا علينا وصافي هو هذاك. نوريكم رجاء كنت في مصر جبت لي cadeau نوريكم. لا فضيحة. صبار. ماشي فضيحة، بلاتي تشوف هاد ال cadeau. لا نشوف هيدا كنبانو ياكم. شوفوا يا اختي، شوفوا قلبات مصري ترارلي ترارلي. شوفوا شحال مزيونه، شفتي شحال مزيونه؟ حق بحال تبان خفيفة. مالك؟ خلينا نوري لهم cadeau تاعك. شوف ماما. فضيحة هذه. فرحانة بصاحبتها شافت ال cadeau، مالك؟ شوف هاد الحاج جاباتو. شوف انا نوري لهم علاش جيت، لكن انا نوريكم فضيحة بصح. يا جبتي لي شي حاجة. شوفوا وصيتها تجيب لا دابا انا وصيتها نعاودوا على هذه باش يضحكوا عليك شوية. وصيتها تجيب لي هادو ديال الكفرين. قلت لك فضيحة ولا ما فضيحة؟ طبعا. وصيتها تجيب لي هادو ديال الكفرين. قالت لي شحال نجيب لك؟ قلت لها جيب لي جوج، وحده ليلي وحده نياره بنت لوسي. هذاك مقوي الطفرين، هذا كان نصحني به بنات كيقوي الطفرين. البنات ايوا واعر واعر واعر. ها شوفوا الضفرين. ما شاء الله، ها عملاتو اللعبة. نفع ندير الاشهار. دابا ديروا هذا يعود عندكم بحال هذا ولكن في المنام. زعما ما مركبة وكتضحك عليك. لا اللي في قلبك تقولوا. وقلت لكم كنضحكوا. نعاودك على هذا دابا، خلينا نعاود هذا شي هيدا باش ماما تضحك عليك شوية. ايوا جمعتهم، جابت لي اربعة الحبات، جمعتهم نزلتهم في شي قنت وجابت لي لا وحده وخبعاتها. ملي كتمجع عندي دابا ما جبرتش ديك الاربعة، صافي عملاتهم جابت لي ديالها وحدها. قالت لي قديم هذه تنجبر اخرين. المهم تفكرت جبتها لك. نقول لكم شنو جابت لي واحد الحاجات. انا شريت منهم مكة وشريت منهم في المدينة في مكة، وقلت نمشي المدينة نشري منهم. شوفوا يا اختي مصر، شوف هذه شرم الشيخ، هذه من شرم الشيخ ياك، هذه شرم الشيخ اللي كنلصق في النبيره. وهذه هادو انا فين ما مشيت خاصني نشريهم. انا رجعت نشريهم. لا انا رجعت كنشري عليهم، قلت لكم مزيونين. شفتوا هذه فتح هاد القراعي، شفتوا بالنبيره يا اختي، هادشي كيعجبني انا. شوفوا شنو جابت لي هذه صاحبتي جات من المغرب. مالك كاميرا؟ شوفوا جبت لي المرتديلا وكشير، شفتوها؟ شوف راه ماما هيدا جبت لي الكيس. جابت لي الصابون بلدي وجابت لي الماور. الماور اللي جبت لي الماور. شفتي انا ما عنديش الماور اختي. شكرا شكرا رجاء، وشكرا صاحبتي رجاء اللي جابتنا هادشي. عفوا عفوا الزين ديالي. ماما يا اختي فرحات بيا. ويلي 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 شو فضيحة هذه. لا خليها توري شنو جابت ماماها. جابت ماما من واحد الجلابية. ويلي على فضيحة. دائما كتجيب ماما من واحد. دائما دائما دائما. جبت لها هذه هاد القليده راه مزيونه يا اختي، عامله فيها حتى من ولي حتى. لا ما كاينش. هذه مصدومة هذه. ما كاينش. جبت لهم هاد كتقول لها دابا خالتي تشوفوها من بوسعد. غادي تلبسها، غادي تشوفني بها. ودخلت دابا تشوف. دابا غادي تلبسها ان شاء الله، دابا غادي تلبسها. انا ما جبتها الله يهديك عليك. شكون اللي دق الباب؟ قالت لك تعاودوا معاهم دابا انا وياك غنبقاو. شوف فيا شوف فيا كطاجين الحوت. شوف فيا شوف فيا كطاجين الحوت. واش غنقولوا ليهم؟ ايوا باش نقول لك يا رجاء، الله يحفظكم والله ينجيكم. هادشي اللي غادي نقول. امين خالتي، لا يخطيك، بارك الله فيك. انا جيت شفتو مشى ما قيس ديك الشيء باش نشوف. انا غادي نمشي. ماما فين ديك من رجاء؟ جيبها نوري له شنو جبت لها انا. انا جبت لها اختي شات واحد جوج الطواجن مزيونين، واحد الطقم كملت لي واحد الطقم وما جبتهمش. علاش ما جبتي لي شقشوعي؟ والله يا البنات الى هاد السيدة الى راها فضيحة. لا والله باش شتي البنات وفضيحة، حاجة فضيحة. بسيطة فضيحة. انا لا جاك تعجبني انا في مشات مسكينه كتشكرني واخا شي حاجة بسيطة. عندكم الدخول صحابكم، انا ما جبت لها شي الكادو تا انا. شوفوا ماما مسكينه ملي كتمشى المغرب مزروبه، ما جابتش من هادو، خبعنا حنا ديالي حنا جعل الحانوت قبل علينا. كنا صغار عقلتي نديرو هذا في عيد ميلاد نتبادلوا صابونه. ايوا قبل علينا صاحبتي. وهذاك déodorant ديال 12 درهم. يا صاحبي شنو اخر هذا العصر، شوف العصر ما فيك مقر هذا العصر ماما. اللي عزيز عليك ماما يا كتعدل خالتي العصر. الله يعطيك الخير، انا عزيز عليا هذا العصير. ويلي ويلي شفتي مزيان واحد العصير دقته عند ماما كيعجبها. يا البنات شحال زوين هذا العصير. ونشاركو معاكم الزيتون ماما جابته من المغرب. ماما هي كانت طالعه شنو جبت حداها جابته وانا خبعت من رجعي. اي شنو اسمها تدويقه. الزيتون. عيسى اي تدويقه. عزيز زعما عليا التدويقه الزيتون صاحبتي. بالمغرب. وبتشوينه انا ما جبت لها والو. انا شنو ما هو هاد ما جبتو البتشوينة؟ بتشوينه. هذه اللي جبتي ليا هذيك هي. المرة. ماما جبتهم وخبعت لك اصاحبي. وطبعا الرغايف اهم حاجة عدتهم لماما في الدار. هانتوما زيو ال cadeau ديالي شي زيو صاحبتي. والله العظيم الا راك تهلاي بعضنا. هذا الشيء تشد صاحبتي. شفتها بحال ديك اللي كيهبطوا من الجبل يجيبوا اللبان في الدار الناس. هيداك حنايا. عندك اختي نساه. اهم حاجة ما بغات تنسيني فيه. ما تنزيرهم تخافش. بغات تنسيني فيه. حسيت حسيت بيه. الغايف قلت مشى هي الغايف يلا حسيت عندك بيه. ماما اليوم. حسيت بيك والله بغات تنسيني فيه. ماما سمعت والله لا نسيتو. ما جات تشوف عندك شتا صاحبتي صبر نشدوها مزيان. ماما سمعت رجاء ما جا اليوم وهي قالت نعمل لها واحد جوج الرغيفات، نعمل جوج الرغيفات زعما الدار حتى نراجع مني. ايوا صافي اختي. والعصير تهلينا ديالي. ببعضنا. العصير ديالي والله لا نسيتو ليه. والله ما بقاتش في شنو جابته ولا في الفخامة ديال الهدية ولا ما بقاتش ان بنادم كيفكر فيك بحال اختك. شي اختك راه هيدا انا وراجع مع بعضنا. والله اختك دابا اختك كتكون ماشي كتشوف شي حاجة كتقول هذه قطعه عاجبه اختي فلانه، هيدا كان وراجع ماشي زعما كنتكلف ولا شي حاجة، ولكن ما كان ديك الحاجة والله الا انا كيبان ليا الزيف ما بقاتش. والله غزاله يا اختي. انا اللي بحال متسوله. لا اختي انت واعرة ضاربه علينا البينكي. لا اختكم دابا رجعت المدرسة باقي ما عاودتش نعاسي فهمتوا كيف هي. ما نقولكمش على حالتي، هي باقي ما رجعتش المدرسة. الناس الامريكية اختي. اختي انا كيتعاد كيرجعوا. بان ليا هاد التليفون عندك مسلط عليا، بان ليا راسي تيبان كبير صحيبتي. البنات قولوا لي رجاء مزيان ماشي مزيان. اقسم بالله رجاء واعرة بحال شي قوريه. الله اكبر. والله ما نكذب عليك. الله اكبر. شنو هيدا في الواقع، هيدا في الطبيعة. الله اكبر. الله اكبر. هذيك العروسة اللي كتشكر بنتها هي انا. والله الا فنه والله ما كنجاملك. والله صحيح ضحكيني ضحكيني والله خصوصا ملي عملت ركبت هاد الطفيره زاد زيادة. ملي درت لهم الدور الضحك عملت الضو طوال فضحت. قالت لها ضحكت دخلت عندنا قالت لها وشوف اخالتي شوف انا كنتبوز عليك تفراني انا عاد تفراني شي جيت تلاقاك. توقفني. لا عندك البنات انا من النوع ما كندير لا ضفران. ما كيعجبونيش، ما كنبغيش نديرهم. ماشي ما كيعجبونيش، كيعجبوني مولفاش بيهم، وانما ما كنبغيش. عزيز عليا طبيعية. فدابا اليوم درتهم وعجبوني. عملتهم جات تبوز علينا. ايوا قلت لها ملي جاوني زوينين تبوز عليكم شوية اليوم. قالت لها شوف اخرت انا كنهضر معاك وركبت لك اليوم. غنبقى نهضر معاكم مع بيدي. اللي هضر معايا نقول ليه نعم ياه لهي زعما شوفوا لي ضفراني. عندكم ايوا حنا عداوين وصافي. وحنا ما مشات قيس مشات ما جات. كتشوش على الشال في اللون هذا واقيلا. شنو عامل زعما واحد كتقبلوا علينا كيما ما تعرفش اللون فين حطيتي الشيله ديالك. ماما عرفتي مع هذيك طويلة خالتي دابا شنو هذيك تقول لي فراشه. هذيك ديال الحضور، هذيك عرفتي الجرجيره. شي حاجة مزيانه اصلا، مزيانه الشكل ديالها مزيان. اختي احسن حاجة جبتي لك الشيره مرطه بها ونتعشى اليوم. واعرة اقسم بالله واعرة. الزاز يا خالتي، هاي. كانت وطاحت في الشال، ها طاحت في الشال بحال لا وديرها. والله الا ما واعرة جاتك. قرب شوية الكاميرا على الطفالي. قسما بالله راه انا خالتي ديري لنا عرض الازياء. والله الا جاتك واعرة واعرة مزيونه راجع. لا عرفتي الاليكس هادشي السبينيه تلبي جاك معاها في الفن. شوف شحال مزيونه شفتها. شوفي ما ضباب جاتك اما كتحمق قسما بالله. والله جاتك خالتي في يحفظك انا، الله يخليك. شوف. دور دور تشوف اما حيت كانت كاميرا مضببه. دور تشوف. ها شي واحد كيدوق. خص عيد دور الطالون. تشوف غيكون عالي جاب مفتاح الطوموبيل. دابا خص عيد شي عراسيه. اجي شي خلف هنا نشوفك شنو ما كتبانش. وخلف انا كتشوفوا عرض ازياء كتشوفوا كيدوق. واعرة واعرة ماما والله الا واعرة. لا والله لا واعرة. عندي ما يتسلك خطيرة زقت العيلة واعرة والله الا جا مزيانه. عندك الذوق. والله الا مزيانه وما عجبتني. قياس عليا. شتي فصلتها عليك. تهلات فيك اختي رجاء. تعرف عيني واعرة كنعبرها من العين وحده. ها كيدرعوا بعضهم من خلف الكاميرا وانا نلقطهم كيحبوا لي بعضهم الله يحفظك يا رجاء. ربي يخليك. كيشكروا بعضهم. وشكرتيني على العصير، جبتك العصير اللي كتحبوه. العاقه. 8:30 في 9 كنمشي نشري الحوانت على جبت كلشي مشكل. والله الا طلعت ما جابت والو والله. ما جبت والو ولكن هي عارفه راه عارفه شنو كان. واحد الحبيبة ديالي من قلبي انا عمري معكم الفيديو ديالنا هذا النهار من هذا المنظر الطبيعي اللي عاد رجعوا تشوفوه يوميا، وهذا الروين اللي يرجع عندي في الصاله يوميا. تو سليم حط الجوال. شفتوا دابا البنات مشات راجع، دابا عاد ن préparer معاهم، تخليتهم ي préparer بوحدهم، دابا عاد نكمل معاهم باش يتعشوا ويمشيو ينعسوا وصافي. هنا عاوصل معكم نهاية هذا الفيديو، سو دعمونا like و share و subscribe. وتبارطاجيو القناة. شوف القناة ديالنا شنو هي القناة ديالنا سليمو؟ ما تنسوا like و share و subscribe. subscribe. وانت يا حسن؟ حسن عنده مطويه. شنو كتقول من هذا المنبر؟ شنو كتقول؟ صف الصعب. صعب. اتمنى ان ما حد يروح. وانت يا عبد الرحمن؟ عبد الرحمن عنده شي بحث. عبد الرحمن بس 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 بس. عبد الرحمن بنات واخا ما كيمشي شي كنشوف الواجبات في ال groupe وكيعدلو باش ما يفوتوهش الدروس. صافي دابا غدا عاد نمشي ياك ابني بيبان يمك. صافي دابا سليم وعبد الرحمن الحمد لله مزيانين، وغدا ان شاء الله غيمشيو. رابع صعب. السلام عليكم. قولوا سلامه، قولوا سلامه. كلشي صعب عندكم. bye bye.